طبعا مشروع حديقة الشعب هو من أكبر حدائق شمال وشرق سوريا. المشروع ممول بالكامل من هيئة الإدارات المحلية في شمال وشرق سوريا. الجهة المنفذة بلدية الشعب في مدينة الحسكة، الجهة المشرفة الدائرة الفنية في هيئة البلديات شمال وشرق سوريا. طبعا مساحة المشروع 45 دونم. بدأ العمل ب 5/11/2022 ومن المتوقع أنه يسلم بداية شهر نيسان 2023. طبعا المشروع اجى يعني الغاية الأساسية له متنفس للمواطنين. طبعا موقع الحديقة موقع وسطي على أوتوسترادين، والحي تقريبا وسطي في مدينة الحسكة. المشروع تم دراسته بشكل كامل بخبرات وطنية سورية في شمال وشرق سوريا، مهندسين عمارة، مهندسين زراعة، مهندسين مدنيين. طبعا تم تقسيمه إلى أكثر من قطاع. القطاع اللي عم تشوفونه حاليا جرى العمل فيه في جراجات سيارات، في قسم ألعاب أطفال من أحدث الألعاب الموجودة، طبعا أكثرها قربا لذهنية الطفل، ألعاب ميكانيكية، في أحواض رمل، شغلات تشوفون إن شاء الله بالمستقبل. في جزء منه موجود هون عم نشتغلوا المسرح، حفلات، جبينات خاصة يعني، وفي جزء نافورة، قاعدة موسعة. المحيط بالكامل يكون مملوء بالشجر، شجر من عدة أنواع، ممولة بالكامل، مجانية، ممنوعة الاحتكار، ممنوعة الاستثمار، مجاني 24 ساعة يعني بدون أي مخاسير. طبعا المشروع بلشنا فيه من شيء 5-6 أيام، إن شاء الله نسلمه خلال 4 شهور. صار في تضخم سكاني بالموقع، يعني موقع مدينة الحسكة صارت يعني استقطاب لعدد كبير من المناطق المحيطة اللي صار فيها لجوء قسري، انه يصير في متنفس للمواطنين من ناحيه الراحه النفسيه، تخفيف ضغوط عنهم. المساحه 45 دونم، ما في حديقه بشمال وشرق سوريا تتجاوز ال 20 دونم، نحن 45 دونم. يعني في الحديقه العامه بالرقه تقريبا شيء 22 دونم، بس نحن اكبر شيء يعني هذا الموجود. يعني الغايه من انشائه عن طريق هيئه الادارات المحليه في شمال وشرق سوريا تخفيف العبء عن البلديات المركزيه. البلديات المركزيه ميزانيتها محدوده، فنحن ارتئينا نقوم بهذا المشروع، نخفف ضغط مالي عليها، لانه كبلديه حسكه ما فيها تعمل هالمشروع، هذا مشروع ضخم، ففضل مثل الميزانيه الموجوده عادة تشتغل فيها مشاريع جزئيه، يعني ترميم شوارع، ارصفه، صرف صحي، مطريات، يعني احنا خففنا عنها هالعبء هذا.